صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلى الله عليه وسلم. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. نتمنىكم تصبحوا وتربحوا ويصبح عليكم الخير والربح إن شاء الله. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ خوتي خواتاتي، راه حتى الوليدات كيتفرجوا فيا. نتمنى خوتي خواتاتي، العائلة كبيرة ان شاء الله كتفرج فيا. المهم شكرا لكم بزاف على المتابعة واللايكات. لايكات الله يسهل عليكم اخوتي، ما تنساونيش باللايكات ديالكم والتشجيع ديالكم. الله يفرحكم، الله يفتح لكم بيبان الخير ان شاء الله. الا كنت كنستحق جزاكم الله خيرا، الله يفتح لكم بيبان الخير ان شاء الله. كي دايرين؟ مزيانين هانيين مهنيين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين يا ربي، وتكونوا على خير وبخير يا ارحم الراحمين، ويكونوا وليداتكم مزيانين ورجالاتكم وميماتكم والعائلة كاملة فاميليا ان شاء الله. نتمنى تكون بخير وعلى خير يا ارحم الراحمين. نتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين يا رب العالمين. هنا نصبت معكم اللوبيه بهذه الطريقة البنات، يكون الطريقة غزاله غزاله. المهم سلقي اللوبيه ديالك في الكوكوت، وجيبي واحد البلاستيكه، بلاستيكه مكة هكايا ديال الثلاجة، وكبيها فيها بالماء ديالها بكلشي، وعقديها وخليها بديك، عقديها باش تشد ديك النفس ديالها. فهمتوني يا البنات؟ والله يا البنات الا دغيا كطيب. انا ها بعدا غير كنديرها ملي كنسى ما كنفز، ملي كنسى كنفزق اللوبيه في الليل كنديرها الطريقة هذه سبحان الله، وكطيب كتولي زبدة صافي. هادشي حيت كاين شي بعد اللوبيه ما كطيبش، فهمتوا؟ انا هذه عندي ما كطيبش بزاف الصراحة، الله طيبيها هي بصراحة ما غطيبلكش، ولكن فاش سلقتها نسلقها وكبيتها بلاستيكه وقدتها وخليتها واحد شوية هكاك، غير واحد 7 دقائق هكاك وصافي. انا ما كنوجد شرموله هكاك، ملي ما كنحك مطيشه البصله الثومه. المهم واحد الاخت مسكينه كانت قالت لي شاركي معنا اللوبيا راه كتجيك خاطره، وما عقلتش على سميتها كاع، والله ما عقلت. المهم اللوبيا ديالي انا حبيبه ديالي، شدي مطيشه مكركبه، شحال ما حبيتي، 4 5، المهم شحال ما درتي فيها المطيشه راه كتجي غزاله، كتجي خاطره وكتجي فنه فنه. المهم مطيشه حكيها في الحكاكه، والبصله حتى هي حكيكه في الحكاكه غليظة، والثومه والربيع يكون مخلط، القزبر والمعدنوس، صافي العطريه التحميره، شوية ديال الابزار. انا ما كنديرش شوية الخرقوم، ما كنديرش انا السكينجبير. صافي يا حبيبتي كبيتي، صافي وجمعيها. المهم التوابل اللي كديري اللوبيه، وديري الثومه كما قلت لك، القزبر المعدنوس صافي. وعلى ما كتكون المغلى في الكوكوت، وكبي كلشي وجمعي اللوبيه، جمعي التوابل ديالك كامل صافي، وقفلي عليها راه كتجي خاطره فنه. ها هي البنات، ما كاينش اللي كيعصر ما كاينش اللي كيعصر اللوبيه قد مطيشه مكركبه، هذيك مطيشه الحمراء احسن من ديك البواطه ديال الحوانت هذيك البنات، راه غير ما صحياش، غير الميكروب. واي يا خوتي الحبيبة ديالي، ولكن حنا مبليين بها، ضروري منها، ضروري نشريوها، لا الحريره ولا لا. المهم بغيتي تزيدي شوية في اللوبيه غير زيديها، انا كندير غير مطيشه عادية راه كتجي محمرة زوينة صافي. هنا ندير ما نقدم معاها شوية الشلاضه، ان شاء الله. حتى الشلاضه هذه البنات غير ديروها لوليداتكم راه كياكلوها تبارك الله، عزيز عليهم هاد الشيء ديال الشلاضه هذا. الحمد لله كياكلوا لي البربر وبطاطا وخيزو، لا ريكول ما بغاوهاش. هاي كليناها تبارك الله، السطامبي صدقات غزاله فنه، قلت لكم صدقات غزاله فنه. واللوبيه انا كنجمع كلشي في كوكوت البنات، كنجمع خيزو بطاطا، الا بغيتو البيض لا ريكول، الا عندكم الجلبانه، جمعوا كلشي في الكوكوت اخوتي. ومن بعد ما يطيب هكا بطاطا وخيزو حيدوهم، ولا ريكول ديروها في كاسرونه، زيدوا لها شوية د الماء شوية د الزيت والملحه صافي، خليوها هكا غير تطلقي في ديك الماء والزيت صافي، غتشحر هكايا غير تشحر صافي، وحيدوها وقدموها في الطبق ديالكم، راه كتجي زوينة ما تشبعوهاش البنات صافي. اللوبيه ديالي راه طابت. المهم درت تبارك الله خير ربي، راه كوكوت مازال في الثلاجة درتها في الثلاجة باش ما تضيعش، وفين غنديروها الا خليتها غتحماض. ايوا المهم اللهم اديم نعمه وفضل من الزوال. هذا هو الغدا ديالنا. المهم كان جا الشاف من الخدمة صافي. المهم هو مغدي، جا مغدي في الصراحة، الله كلا غير واحد شوية وصافي، كلا من هاد الشلاضه هادي نيت. ايوا هنا الشاف راه متكي على السداري، راه هو دابا ندير تماشي نونس، راه رجلو كيبانو، لا اله الا الله خشات صافي اخوتي. ونجمع معكم الطبيله ان شاء الله. شو على الروينه، شوف فردوس كتجيب الحوايج من البيت وكتحطهم لي في الصالون. شو على الروينه كتصبح باش نقول لكم شنو كاين. صافي حيدوا الحوايج، حيدوا الشكاره تما. ايوا صافي. المهم صافي الحبيبات ديالي، نجمع معكم شوية الصالون. المهم ندور على الدار، ضروري ندور على الدار ونديكم، ضروري نديكم معايا الدور حتى نتوما معايا للدار. المهم هنا كنت فاتت العصر اصلا، ماشي كان مازال الحال ولا كداست العصر اخوتي عاد نط. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. شجعوني عافاكم البنات، الله يجازيكم بخير. سكتي يا ماما، شجعوني الله يجازيكم بخير، الله يفتح لكم بيبان الخير. كنشكركم على الكومونتيرات، شكرا لكم بزاف بزاف، كديروا لي. كتكتبوا لي كومونتيرات الله يفرحكم ان شاء الله. بزاف الاخوات قالوا لي عطية لولدك الماء غيشرب الماء بالكثرة. واخا الحبيبات ديالي الله يجازيكم بخير، الله يفتح لكم بيبان الخير. واحد الاخت قالتني راه عنده الميكرو في الكلوه، سبحان الله نفس الهضرة اللي قالت قالها لي الدكتور. شكرا لك بزاف اختي، الله يفرحك، الله يخلي لك صحيحتك. قالت لك تبعي له غير الدواء ديالو وعطي له الماء. المهم بزاف الاخوات شكرا على النصائح ديالكم، الله يخليكم صحيحتكم يا ربي، والله ينور حياتكم ان شاء الله. راه كندعي معاكم، شكرا لكم بزاف بزاف. كنشكر وحده بوحده بوحده، ما نساش شي وحده الا نسيت commentaire دابا ان شاء الله نعاود نقراه ونجاوب اختي. شرب الماء البنات، قلت لكم كيشرب الماء تبارك الله والسلام بي، كنقول له غير يشرب الماء غير يشرب شرب. قلت له راه حتى البنات في commentaire كيقولوا لي عطي له الماء. وييه الحبيبات ديالي جبت له، كنت جبت له الماء سيدي حرازم، قلبت الحوانت كاملين، الحوانت اللي هنا في ورزاق قلبت عليهم كاملين والو ما كاينش الماء سيدي حرازم. كاين عين سايس وكاين عين سلطان يمكن ولا صافي. هادشي اللي كاين اخوتي خواتاتي. سيدي حرازم السويرتي ما لقيتهاش. المهم بحال ماشي مشكل. ايوا صافي. المهم راه يشرب الماء بصح، الماء كيصفيو الكلاوي وفي نفس الوقت يتبع الدواء ان شاء الله ربي. لا دابا الحمد لله شوية راه كياكل الحمد لله، حسن من الاول، حسن في الاول راه اختكم كانت كرمات يبسات، اختكم كان فمها كرام الخلعة، فمي ناشف، لا اله الا الله محمد رسول الله. الناس كتهضر معايا في واتساب ما كنجاوب، ما كيقول لي عقلي ما تهزي التليفون، ما تهضريش، ما فيا ما يهضر. صافي كتجيني القهمه، ما فيا ما يهضر، كنقهم. قلت لكم كنقهم صافي، كنقهم بالخلعه وديك الشيء. المهم التوتر كنتوتر. واختي الحبيبة ديالي قالت لي يا كريمة كوني شجاعيه بيني بين ولدك هكايا، يعني باني قدام ولدك، يعني انت فرحانة وانت هذه باش ما يزيدش يتاثر. المهم راه كتبتها لي في commentaire. شكرا لكم بزاف، الله يجازيكم بخير، الله يفتح لكم بيبان الخير ان شاء الله. هنا الشاف غير غادي جاي ما نعرف شنو خصو. ايوا الان كان كيهضر مع منى برا، ما نعرف شنو كانت كدير. كيطلعوا له على طونوبيل البنات، طونوبيل الخدمة، كيطلعوا على طونوبيل وقال لهم علاش كطلعوا على طونوبيل داكشي. اخوتي خواتاتي هاي الحبيبات ديالي، ايوا اش غديروا قد الدراري، اش غديروا؟ كيطلعوا على الطونوبيل يعرسوها ولا شي حاجة، الطونوبيل غير الخدمة غير البنات ماشي ديالو. هذا ما كان الحبيبات ديالي. وكيغوت على منى كيقول لها واخا ما تبقاش فيك. ايوا هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي. الدراري باسلين البنات، باسلين بزاف. انا قلت هذا الجار ديالنا عنده عنده الحانوت هكا، قلت له الا شفتيهم في الطونوبيل غير يعطيني الماء نعطيه على حسابي. ضرب والله الا قال لك راه كيطلعوا لك على طونوبيل يمشيو يطيح شي واحد ولا شي حاجة، قلت له طيب اعطيهم الشح، ضربهم على حسابي. هاي الله يستر يمشي يطيح شي واحد. باسلين اخوتي، كتخرجيهم يفوجوا باش يلعبوا باش ينقزوا شوية، هما كيصدقوا كيديروا شي حوايج لا اله الا الله محمد رسول الله. صافي هنا غا البنات غنكب جافير والصابون ونعطيه الحكام باش نشم الريحة زوينة، باش نشم الريحة زوينة عاد نرتاح البنات. ايوا المهم بديت بعدا سيقت من الكابينه حاشاكم، بعدا سيقت هادوك هما الاولى، وعاد انا كنسيق الدار البنات باش كنشم الريحة فين ما يعني فين ما رميت وجهي كتجيني الريحة زوينة. المهم ريحه جافير. وهنا الحويجات البنات راكم عارفين ولدي كان كيرد، خصني نصبن الكاشات، راه ياح لي الكاشات الصراحة الله، ولكن ماشي كيرد شي خبز اولا مسكين ديالي، كيرد غير بحال الماء، هذيك الشيء مروري وصافي. المعدة كما قالت اختي ضحكاتني. قالت لك دابا المعدة كتحتاج تاكل وما لقات ما تاكل وصافي، وخلاته هي اللي خلاته يتقيا. المهم كتقولها بواحد الطريقة كنت غنموت بالضحكه. هي oui والله الا قلت لها لا حسك المعدة هي اللي خصها عمرها طويل سبحان الله. انا كنهضر معكم هي تصيفط لي واحد مونيكو اختي الحبيبة ديالي، الله يخليهم لي يا ربي، الله يخليهم لي ولاد ميمتي الحبيبة ديالي، ولاد ميمتي وبويا، الله يطول في عمرهم ويخليهم ربي وليداتهم. واي ها البنات ايه واش غديروا؟ قلت لكم ومازال غنصبن الكاشات ان شاء الله. ما عرفتش واش نطلعوا من السطح ولا نصبنهم هنايا، ما نعرف. راه كاين تما الروبيني، كاين تما كلشي، ما عرفتش والله، ما عرفتش واش نطلعوا من السطح ولا نصبنهم هنايا ولا ندير ال tuyau من حيت كابينه في السطح كيعرضوها بالساروت، كاينين تما الناس كاريين شي دراري تما وما يعني فهمتوا، يعني كاريين بيت وكابينه. اي ما عرفتش واش ندير ال tuyau من هنايا ونطلعوا للسطح ولا نقول لهم يخلوني الباب الطواليت محلولة، والله ما نعرف. كيجيني السطح علاش؟ على حساب السرك كيجي قريب فهمتوا. مثلا صبنتي الكاشه ثقيلة ترميها على السرك، ولا حط على الكرسي باش يقطروا. جا وقت التصبين، وقت التخميل، وقت المهم. دابا راه كيتحلى كلشي في هاد الساعة هادي. دابا مع هاد الشمس هادي كيتحلى فيها كلشي. دابا منين براني ولدي انايا، منين برا ولدي صافي راني فرحانة، راني مرتاحة. هاد الشيء اللي كاين الحبيبات ديالي، والله العظيم الا الحبيب ديالي كيصبر. قال لي شريني الساعة. مشيت انا هضرت مع اختي قلت له اي الحبيب ولدي كان كيطلب لي بزاف د الحوايج، كان كيطلب لي الساعة وطلب لي شنو اخر يا سيدي ربي الحبيب، ما عقلت شنو اخر يا المضادر، قال لك خصني مضادر. وطلب لي المهم قلت له ماشي دابا، قلت له خليه ان شاء الله حتى تكبر القناة ونشري لك كلشي ان شاء الله، حتى ان شاء الله المتتبعين ديالي يعاونوني، راني محتاجه بزاف البنات. قلت لكم اللي عنده الوليدات كثر وكثر راه محتاج مسكين. ايوا ان شاء الله كلشي قريب عند الله سبحانه وتعالى، بنادم يامن بالله سبحانه وتعالى ما يخصو خير. ايوا صافي الحبيبات ديالو ما شريت له حتى حاجة. نهار اللي مرض البنات، نهار اللي درت معكم المونتاج ديال الخضرة، راه قلتها لاختي حليمة في الفيسبوك، قلت لها راني بكيت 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 بكيت، مسحت عيني عاد جيت نكمل معكم المونتاج. ما بغيتش نبين لكم البكا البنات، ما بغيتش نبين انا الحزن هكا، فاهم؟ كيدخوي على قلبو ويسكت. راه ضروري كتجي واحد الساعة هكا كتبكي، اما تفكري في ماما كيما تفكري، راه كتجي واحد الساعة ديال البكيه، ومرة بنادم يضحك، مرة يبكي، مرة الدنيا هي هذه. عاوتاني ملي كتبكي النفسية ديالك كترتاح، فهمتي؟ صافي كتبكي تبكي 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 تبكي، تمسحي عينيك صافي تنوضي، صافي يعني بحال اللي ما عمرها ما وقعت شي حاجة. المهم هذه انا هي كثر البنات، انا كيبقاو فيا الناس بزاف، كيبقاو فيا الناس بزاف، كنبكي عليهم غير بيني وبين الله سبحانه وتعالى. واخا ما كنبينش البكا، انا ما كنبينوش البنات، لا مع نبين مع الشاف البكا ما نقدرش. شبع مرات كتجيني ساعة هكا كنفكر في الريحة ديال امي، كنفكر كنخيلها المهم، ولكني ما نبينلوش ليه هو، كنبكي ومسحيني بحال حتى شي حاجة ما كاينه. صافي كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونوض. اييه البنات قلت لكم ضروري من الدموع اخوتي. وصافي هنا باه الشاف كان جاب 1 كيلو الارب ديال الكفتة غا البنات، والبارح صيبتها ليهم تعشاو بيها غا البنات. هنا غندير تكتوكه ان شاء الله. ها نتوما ها كندير داكشي طبيعي، دايرة فلفله تشوى على المجمر على ما كنقاد الكفيته ديالي. والكفته دخلت فيها البصله، دخلت فيها كثرت فيها البصله غا البنات، راكم عارفين البصله زوينة، والعطريه غا البنات، وشوية التحميره، الكمون، درت ليها غير شوية زيت ليسيور غير شوية، اصلا هي فيها الشحمه بلا زيت، غير انا زدت شوية الزيت وصافي. صافي يا الحبيبات ديالي، فاش شاف ولدي الحبيب ديالي تفتحت له الشهية، صافي جاب شوية ديال المهم واحد راكم عارفين ماشي كياكلها ديما، باش نقول لكم راه كناكلوها ديما، غير من العيد للعيد. واحد مسكين اللي مسكين راه من العيد للعيد عاد كياكل داك اللحم، اي والله العظيم راه هنايا مساكن كارقين من العيد للعيد عاد كياكلوا داك اللحم. اللي عنده راه غير يجيب، راه غير ياكل يجيب يقدر عليه، واللي ما عندوش مسكين راه حتى كيجي داك العيد عاد كيفرحوا به الوليدات، كيفرحوا به. هادشي اللي كاين اخوتي. دابا اللحم غالي بزاف البنات، غالي، راه الكفتة دايرة 100 درهم، اللحم غالي، والكفته دايرة 2000 ريال، واللحم داير 80 درهم. ما عرفتش نتوما عندكم اللحم شحال كيدير، حنا هنايا كيدير 80 درهم اللحم، والكفته كدير 100 درهم. وايها الحبيبات ديالي، ايوا واش غديروا؟ حيت اللحم كيكون فيه العظومه، كيكون شوية ثقيل كيوزن ماشي بحال الكفتة، الكفتة كتكون خفيفة يعني، داكشي علاش زادوا لها طلعوها حتى ل 100 درهم. والدجاج خلاص، الدجاج غير سكتو صافي، الدجاج طلع له الشان والهمه، وياه بقات له غير العماريه، كون غير هزو شي فروج في العماريه الدجاج الرومي، كون غير هزو شي دجاج الرومي في العماريه، غير لبسوا له ديك الشيء ردوه داك الشيء متكتك وي طلع له الشان والهمه يا خوتي. اولا دابا ما قال لك دابا صافي ما كاينش اللي غيقرب ليا، كاينش اللي غيديه الصراحة الله، والله ما كاين اللي غيديه. قلت لكم راه السيمانة اللي دازت مساكن اللي جا راه رجع بحالاتو، بقى له هكاك موالين الدجاج بقاو هكاك قليل اللي داه. قلت لكم اللي عنده يماهم، اللي قادر عليه راه غيديه، اللي ما قادرش عليه لا اله الا الله محمد رسول الله. اخيتي الحبيبة ديالي، الواحد مسكين كاري الكراغ، الماء، الضو، وزيد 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 وزيد، وعاد المصاريف غالي، المواد الغذائية غالية، فين ما حطيتي يديك كلشي غالي. ايوا المهم الحمد لله والشكر لله، كاين الله سبحانه وتعالى ربي الحبيب، حتى واحد ما يقطع له الرزيق ديالو، سيدي ربي الحبيب كلشي دالو الطريق ديالو، كلشي حتى واحد ما يقطع، يعني ما تقطعيش، يعني ربي الحبيب ما يقطعلكش الرحمة ديالو كاع. منين ما مشيتي تاكلي كلشي واكل كلشي شارب. هادشي اللي كاين. واللي كيدير هادشي اللي ماشي هو هداه، اللي ماشي هو هداك، بينو وبين اللي خلقو ربي الحبيب يخلصو، غيخلصو. غتسالي الدنيا وغنمشيو عند الله، نوقفوا امام الله ونتحاسبوا ونتعاقبوا على اي واحد دار شي حاجة غيتحاسب عليها، يتعاقب عليها. هادشي كاين اخوتي. حنا في الدنيا غير يعني غير ضيفين عند الله سبحانه وتعالى. انا دابا راه ضيفه عند الله، انت ضيفه، هذاك ضيف، كلنا ضياف عند الله سبحانه وتعالى. راه الدنيا غير حنا غير ضياف فيها. ما تقولوش زعما راه الواحد يبقى يعيش، راه يزيد يعيش. شحال غتعيشي كاع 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 شحال؟ ايوا خوتي الله يطول لينا في العمر ربي وغير هاد الوليدات. هذا ما كان اخوتي، انا ما كنخافش من الموت، ولكن كنخاف كنقول يا ربي طول ليا في العمر ربي غير هاد الوليدات صافي. هادشي اللي كنطلب الله سبحانه وتعالى، حيت كاينه الام مسكينه كتمشي وكتخلي وليداتها صغيورين. اي والله يحسن العون، الله يكون في العون. الحنان ديال الام ما غتلقاش واخا تمشي حتى لطرف الدنيا. هادشي اللي كاين اخوتي. الله يخليكم وليداتكم، تهلاو في صحتكم باش تبقاو وليداتكم ان شاء الله تكبروهم وتشوفوهم في اعلى المراتب يا ربي، تشوفوهم كيف حبوا عويناتكم ان شاء الله. وكل واحد يخلي له ربي صحته، كل واحد كيتبنى شي حاجة ان شاء الله يعطيها له الله سبحانه وتعالى. ادعي الله ربي الحبيب، ربي الحبيب ما عمره ما يقطع لك شي حاجة، الرحمة الله ما عمره ما يقطع عليك سيدي ربي الحبيب العزيز الغالي. اللي يفكر في الله، اللي بغى شي حاجة غيدعي الله سبحانه وتعالى. صافي هذه هي، هذا هو العشاء ديالي يا البنات اللي درت كتوكه مع شوية.